عليكم. اليوم نديرو jus تاع تمر بالحليب ونديرو نص حبه banane. بسم الله. نديرو 6 حبات، كل كاس ندير 3 حبات. اللي حب يدير 7 يدير 7 ولا 5 ولا. نبداو بلي جا تمر مليح. كذا نحي العلفه. هكذا كملت التمر، نحي نص حبه. ندير 2 كيسان حليب. هكذا دروك نحط دروك نسكر. بسم الله. هكذا دروك دروك نفرغو باش تشوفوا. هاوليك كما راكم تشوفوا عصير التمر اوجد 2 كيسان، كيلت 2 كيسان، لاحو 2 كيسان. صحة ولهنا، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم.